أنت شخصيا، ويسبب لك انخفاض في الثقة بالنفس، يسبب لك كذلك الحرج والقلق ومشاكل أخرى في حياتك الزوجية. فتابع معنا هذا الحوار الذي سيكون مفيد للتوعية والعلاج. دكتورة سعدني، مرحبا بك. مرحبا أستاذة سعيدة، ومرحبا بي عندكم في ميدي آن بودكاست. أهلا أهلا وسهلا. إذا موضوعنا هو موضوع مهم جدا، وكما ذكرت في المقدمة الدراسات تؤكد بأن النسبة ليست بالقليلة تعاني من هذا المشكل. فهل فعلا كثير من الرجال يعانون من هذا المشكل ديال سرعة القذف في العلاقة الحميمة، أو هل هناك أبحاث أكدت مثلا تقريبا المدة التي يتم فيها التأكيد أن هناك قذف سريع؟ يعني إذا كان ممكن تعرف لنا أولا ماذا نعني بالقذف السريع وما هو المشكل بالضبط؟ كيف ما قلتي لسعيدة، في العالم كنلقاو بين 20 حتى ل 30% ديال الرجال اللي كيقدر يعانيو من هذا المشكل هذا، اضطراب اللي هو الاضطراب ديال سرعة القذف. باش نعرفوا بسرعة القذف كنهضروا على 3 ديال المسائل. المسألة الأولى هي مسألة الوقت، يعني أن القذف كيجي في أقل أو كأقصى حد في 2 دقائق من بعد العلاج. هذه بعدا هو النقطة الأولى، هو أن الواحد كيشوف باللي من بعد العلاج القذف كيجي بسرعة تقريبا في أقل من 2 ديال الدقائق. الحاجة الثانية هي عدم القدرة على تأخير القذف، ولو يحاول الشخص، يعني ولو هذاك السيد غادي يدير واحد المحاولات باش يأخر القذف، يقول لا أنا بغيت مدة أطول أو كذا، ما كيقدرش في تقريبا جميع الظروف. والحاجة الثالثة هي الآثار السلبية اللي كتكون على الشخص من معاناة نفسية، اللي كتقدر توصل لحد النقصان في تقدير النفس، تفادي العلاقات الجنسية، الإحساس بالحشمة، الإحساس بالتأنيب. يعني ملي كيتجمعوا عندنا هاد 3 ديال المسائل، الوقت مع عدم القدرة على تأخير القذف مع هاد الآثار السلبية على الشخص، هنا كنقولوا باللي راه في الغالب كاين مشكل ديال سرعة القذف. إذا يمكن أن نقول بأن هذا المشكل ديال القذف المبكر هو القذف في وقت أقصر من المطلوب. فما هو المدة المطلوبة بالنسبة لعلاقة سوية وعادية، أو يمكن أن تكون ربما صحية؟ ربما صعيب اننا نتكلموا على وقت اللي هو مطلوب، ولكن في الغالب تقريبا. يعني الناس كيتكلموا بين 3 أو 5 ديال الدقائق. وكاين واحد الدراسه اللي بينات باللي العلاقه الجنسيه كامله المعدل العالمي حنا نقولوا تقريبا ديالها هو 13 دقيقه. يعني ان من الاول، من المقبلات ديال العلاقه الحميميه حتى العلاج حتى القذف، تقريبا 13 دقيقه. وهذا الشيء كيخلي تقريبا واحد الوقت بين 3 حتى ل 7 ديال الدقائق بالنسبه للوقت ديال العلاج. ولكن كيبقى ان على حسب الشخص وعلى حسب العلاقه الحميمه وعلى حسب الطرف الثاني، الشخص يقدر يبغي مده اطول، 10 دقائق، 15 دقيقه، او لا مده ديال 3 دقائق وتقدر تكون كافيه. اللي مهم هو الاحساس بالرضا. هذه من جهة أخرى اللي مهم أكثر هو القدرة على التحكم. يعني أن الرجل يقدر هو يتحكم في الوقت اللي باغي يقذف فيه، كان من بعد 3 ديال الدقائق أو لا كان من مور 10 ديال الدقائق. القدرة على التحكم هي كدير لنا واحد الفاصل بين اللي عنده سرعة القذف أو القذف المبكر واللي ما عندوش. يعني ماشي أي شخص اللي يقدر هو يختار يقذف في مور دقيقة أو 2 ديال الدقائق راه عنده سرعة القذف. خاصو ما يكونش هو قادر يتحكم وما قادرش يطول لمدة إلى. طيب، إذا قلنا بأن النسبة ليست بهينة، وهو مشكل يمكن أن يعرض الرجل للحرج، انخفاض الثقة بالنفس، وكذلك هو مشكل يتعارض كذلك مع المتعة الجنسية للرجل والشريكة ديالو، يعني الزوجة. فربما هناك أكيد عوامل وأسباب التي تؤدي لظهور هذا المشكل. فما هي أبرز هذه المشاكل طبعا من خلال الموقع ديالكم، اختصاص ديالكم، والحالات اللي كتشوفوها؟ ما هي الأسباب التي تؤدي لظهور هذا المشكل بشكل عام؟ قبل ما نهضروا ربما على الاسباب، غادي غير نفرق بين الحالات الاوليه والثانويه. علاش؟ لان الاسباب تقدر تكون مختلفه. الحالات الاوليه هو الشخص اللي ملي كيبدا في النشاط الجنسي ديالو وهو كيكون ديما عنده سرعه القذف، يعني ما عمره ما داز من شي فتره في الحياه ديالو اللي يقدر يتحكم
الوقت اللي غادي هو يقرر انه يكون فيه القذف. مم. الحالات الثانويه كتكون واحد المده اللي دوزها الانسان كيتحكم في القذف، ومن بعد عاد جا المشكل. علاش هذا الشيء مهم؟ لان الاسباب ديال الحالات الاوليه تقدر تكون مختلفه على الاسباب ديال الحالات الثانويه. بالنسبه للحالات الاوليه في الغالب تقدر تكون بيولوجيه عصبيه، يعني نوروبيولوجيك. مم. هنايا الشخص يكون عنده اضطراب في المستقبلات ديال ماده السيروتونين، لان ماده السيروتونين عندها واحد الدور مهم في القذف، بحيث هي واحد الماده اللي كتكبح القذف، يعني كتعطله. الا كانت المستقبلات ديال هذه الماده ما كتخدمش مزيان، فبالغالب هذيك الماده اللي هي السيروتونين ما غاديش دير العمل ديالها بالطريقه الفعاله، وما غاديش يكون هذاك التاخير اللي هو مهم في سرعه القذف. اذا كاين هذه النقطة هذه، وهذه كنشوفوها أكثر عند الناس اللي عندهم الحالات الأولية، وحتى الحالات اللي هي كثيرة، لأن راه كاين بعض الرجال اللي كتكون الحالة فيها واحد شدة كبيرة. شنو معنيتها؟ معنيتها كيكون عندهم بعض المرات القذف قبل كاع من العلاج، يعني أن غير القرب من الزوجة ويلاه البداية في المقبلات الحميمية في حد ذاتها غادي تعطيه هيجان كبير وغادي يعطي القذف. هذه كنلقاو بزاف يعني هاد الاسباب النوروبيولوجيه او لا العصبيه البيولوجيه. مثلا بالنسبه للحالات اللي هي الثانويه كنقدروا نلقاو اكثر اسباب جسديه او عضويه، بحال مثلا الالتهاب المتكرر ديال البروستات عند الرجل، او لا زياده في افرازات الغده الدرقيه، يعني اللي عنده ليبرثيرويد. وهذه يكون شخص اللي تبدلات النفسيه ديالو، ولا متوتر بزاف، معصب مثلا، كيضعف، وفي نفس الوقت كيولي عنده هذا المشكل ديال سرعه القذف. ملي كنقلبوا كنقدروا نلقاو مثلا باللي عنده ليبرثيرويد. كاين اسباب اخرى اللي كنلقاوها ربما في الحالات الاوليه او الثانويه، اللي هي الاسباب النفسيه. الانسان اللي عنده التخوف، اللي عنده توتر مستمر، اللي عنده الاكتئاب، الانسان اللي عنده خوف من الفشل، كيخاف من الفشل في ديك اللحظه ديال العلاقه الجنسيه، الخوف من الامراض المتنقله جنسيا. بعض المرات الخوف من وقوع حمل كيخلي الرجل كيقذف بسرعه لانه هو متوتر من فكره وقوع الحمل. بعض الافكار السلبيه اللي كتكون عند الانسان على العلاقه الجنسيه، مثلا انه ضروري خاصو يمتع الزوجه، وانه غادي تشوف به فيه بطريقه خايبه والى اخره. هذيك الافكار السلبيه كلها كتخليه كيدخل في واحد الحاله ديال التوتر اللي كتمنعه من انه يكون في واحد الحاله نفسيه مرتاحه باش تسمح ليه يتحكم في القذف. وهذه المشاكل في العلاقه الزوجيه خارج الاطار الجنسي وخارج الاطار الحميمي اللي حتى هي كتضر وكتقدر تعطينا مشاكل ديال القذف السريع. كاين اسباب جنسيه، منها قله النشاط الجنسي، يعني الراجل اللي ما كتكونش عنده علاقات جنسيه كافيه، مثلا مره في الشهور، مره في العام، بحيث ما كيكونش عنده واحد النوع ديال التحكم، واحد النوع حتى ديال التعلم باش يولي يعرف شنو كيوقع في الجسد ديالو الى اخره. كاين اللي كيحاول يتحكم ولكن بواحد الوسائل اللي خاطئه، بحيث بالعكس عاد ما كيزيد يزير العضلات ديالو وكيولي واحد التنفس بواحد الطريقه اللي هي كتزيد توترو. هادشي كله كيقدر يعطينا هاد المشاكل. وكاين بعض الرجال اللي كيكون مشكل ثانوي، المشاكل في الانتصاب، يعني كيكون عندهم اضطراب في الانتصاب وكمرحله ثانويه كيولي عندهم مشكل ديال القذف السريع. اذا من خلال هذه الاعراض الرئيسيه اللي ذكرتي والتكرار ديالها، يمكن انتم تعتمدوا عليها باش كتشخصوا هذا المشكل دكتوره، ام انكم كذلك تحتاجون لاجراءات فحوصات اخرى؟ بالنسبه للتشخيص في الحقيقه ما كنحتاجوش لفحوصات كثيره او لتحاليل، الا اذا فكرنا في شي سبب اللي هو عضوي، بحال المشكل ديال الغده الدرقيه مثلا. ولكن في غالب الاوقات كنحتاجوا فحص سريري بسيط غير باش كنتاكدوا باللي الاعضاء الجنسيه ما فيهاش شي مشكل اللي هو واضح. ومن ناحيه اخرى كنديروا التشخيص على القصه ديال الشخص، داكشي اللي كيقول لنا هو اللي كيمكننا من التشخيص، والاسئله اللي كنطرحوا عليه، بحيث كنسولوا على الوقت قبل القذف، واش هو دقيقه، 2 دقائق، قل من دقيقه، قبل العلاج او لا بعد العلاج، واش الشخص كيحس باللي كيقدر يتحكم او لا باللي راه نهائيا ما كيتحكم شيء، المعاناه ديالو في هذيك الحاله، واش كيولي حشمان، كيحس بالحرج قدام الزوجه ديالو، كيولي كيحس بالتانيب لان كيقول انا ما كنقدرش نمتع الزوجه ديالي. المشاكل اللي كتقدر
تكون في العلاقه بينه وبين الزوجه ديالو، واش كتولي خصومه، واش كتولي الزوجه كتغضب، واش تقدر تعاملوا بطريقه اللي هي خايبه. المشاكل اللي كيحس بها هو في الحاله النفسيه ديالو، واش كيولي منطوي على نفسه، كيحس باكتئاب، ديما كيحس بالخوف ملي كيجي يدخل العلاقه الجنسيه. وكنبداو نشوفوا واش هذا القد السريع هو اولي او لا ثانوي بحال اللي قلت قبيله، الاحداث ديال الحياه شنو وقع له في حياته، واش هذا الشخص مثلا وقع له شي مشكل في العمل، واش وقع له شي حاجه اللي تقدر تشرح لنا باللي وقع تغيير في حياته. ومن ناحيه اخرى كنشوفوا واش ما عندوش مشاكل جنسيه اخرى، وكنشوفوا واش ما كاينش مشاكل جنسيه عند الزوجه. وهذه نقطه مهمه، لان في بعض المرات كيكون السبب ديال القذف السريع عند الزوج هو اسباب جنسيه عند الزوجه، بحال مثلا الا كانت كتالم هي في العلاج يقدر يبغي هو يزرب في العلاج ومع الوقت كيفقد التحكم، او لا الا هي مثلا متطلبه بزاف وهنايا كيولي يحس بحال هي غادي تحكم عليه، وداك الخوف من الحكم ديالو. بعض المرات الزوجه اللي كتكون قاسيه، يعني غير مثلا ما كيكونش فعال من وجهه نظرها هي، تقدر تعطي له كلام قاسي، كلام اللي كيهرس له داك المعنويات ديالو، كتهرس له الثقه في النفس. اذا هذه كلها امور اللي كتسمح لنا باش نشخصوا الحاله بواحد الوضوح. نعم، إذا أعتقد كذلك دكتورة كما ذكرتي أن سرعة القذف في الغالب ليست لها مضاعفات يمكن أن تكون خطيرة جدا، ولكن يمكن أن تسبب بعض المضاعفات النفسية والحياتية، تشمل كما قلنا انخفاض الثقة بالنفس، اختلال في العلاقة بين الشريكين، حدوث واحد الضغوطات مما يؤدي إلى النزاعات، وربما يؤدي كذلك إلى الانفصال أو الطلاق. بعض الحالات يحدث كذلك صعوبة في الحمل، لأن ربما كيكون القذف خارج الأعضاء التناسلية للزوجة إلى غير ذلك. لهذا من الضروري البحث عن العلاج، لأن عادة الزوج لا يبوح بهذا المشكل ولا يحبذ حتى الحديث عنه ولا يبحث عن حل هذه المشكلة، مع العلم أن هناك طرق وكذلك حلول لعلاج المشكل. دكتورة، الحمد لله دابا كاين علاجات مختلفه، ولكن الحمد لله غادي نقدر نقول حتى الرجال ولاو واعيين اكثر بالمشكل، وكنلاحظ باللي ما بقاش داك الصعوبه الكبيره انهم يجيو. ما كنهضرش على العامه على كل شيء، ولكن كاينه نسبه كبيره من الرجال اللي ولاو كيحسوا بالمشكل وكيقلبوا على حل، يعني ما كيبقاوش غير في داك رده الفعل العنيفه بعض المرات ضد الزوجه، لا انت اللي فيك المشكل، لا سيري بعدي مني. هذا هو المشكل، يعني أصعب المشاكل اللي كتحصل في الفراش ديال الزوجية هو دائما أنت أو أنت، مع العلم أنهما جوج، يعني المشكلة محتاجين باش يشوفوا اختصاصي بزوج بهم ويبحثوا عن حل بجوج بهم. هذا هو المشكل اللي تيوقع. راه هادشي اللي كيوقع، كيبداو كيرميو المسؤوليه على بعضياتهم، ولو ان راه حتى شي واحد فيهم ما مسؤول. هذا اضطراب خصو حل فقط، والحل غادي يتلقى مع بعضياتهم. معلوم كاين شي حوايج غيخدم عليها الرجل اكثر لان في الجسد ديالو، ولكن ضروري بالمساعده ديال الزوجه، ومهم بزاف الدور ديال الزوجه. ما هو المطلوب من الزوجه؟ ما هو المطلوب؟ المطلوب منها هو التواصل غادي نقول برقه، ماشي بعنف، التواصل بواحد الطريقه اللي يكون فيها ما يكونش فيها تحقير، بالعكس يكون فيها تفاهم. الزوجه تقول باللي راه هذا موضوع اللي كيخصنا بجوج، وغنلقاو له ان شاء الله الحل بجوج. بحال هذا اجي نقلبوا في الانترنت، اجي نشرحوا بعدا الموضوع، ومن بعد نقلبوا على الناس اللي يقدروا يعاونونا في هذا المشكل هذا. ومن بعد ملي كيبدا في مراحل العلاج، ضروري انها تبين باللي اي تقدم هي راه كتحس به، وباللي راها كتساند الزوج ديالها. يعني مهم تكون مسانده للزوج ديالها ومساعده ليه، لان الا هو مثلا ما وصلش لشي تقدم بسرعه وهي بدات كتغوت او لا بدات كتغضب او كذا، هو ما غاديش يقدر يكمل. اذا ضروري تكون كتساندو وكتساعدو. ومهم ان في بعض المرات ملي كيكون الرجل ما قادرش يهضر على هذا الموضوع، ان هي تجبد معاه الكلام، ولكن بواحد الطريقه اللي تكون كتاخذ بعين الاعتبار الاحاسيس ديالو، وانه راه ماشي هو كيديرها لها بالعاني ولا راه باغي يضرها، انما هذا مشكل خصهم يلقاو له حل مع بعضياتهم. نعم، اذا خصهم يكون عنده حل، لان كاين من بعض الحلول اللي كيتجهوا لها بعض الرجال ان كيعتقدوا ربما انه اذا قلل من الفتره ديال المداعبه يمكن ان يزيد في مده ديال الجماع او مده العلاج، فهذا صحيح؟ يعني يمكن ان يساعد هذا الامر في عمليه القذف السريع، التاخر ديالها؟
في الحقيقة لا، لأن هو مشكل ديال الهيجان، وفي الغالب كيكون كتير ملي كيبدا العلاج. إذا راه كاين اللي واخا ما كيكونوش نهائيا داروا المقبلات أو ديك الفترة اللي كتكون قبل العلاج، ورغم ذلك غير كيكون العلاج كتبدا كيكون القذف. إذا ماشي هذه هي الحلول. الحل هو أنهم يكون واحد العمل حقيقي على المشكل باش يسمح لهم من بعد أنهم يتحكموا في الوضع. ماشي غادي يبقاو يلقاو حلول يخليو الوضع هو اللي كيتحكم. نعم نعم دونك نعم كذلك مهم. فكرة وصلت. فقط نصائح لأن التأخير ديال القذف، لأن كنلاحظوا أو كنسمعوا بأن هناك من يستعمل بعض الأدوية لتأخير القذف أو لمعالجة هذا المشكل ديال القذف السريع بطرق عشوائية. فبماذا تنصحين دكتورة؟ أنا ديما كنصح أولا بعدا بالاستشارة مع الطبيب. نكونوا واضحين علاش الاستشارة مع الطبيب، لأن كان طبيب ديال الطب العام أو لا كان طبيب ديال المسالك البولية أو كان طبيب ديال العلاج الجنسي غادي يقدر يحدد أكثر المشكل كيفاش داير، النسبة ديالته والشدة ديال المشكل، وشنو هي العلاجات اللي تقدر تكون مقترحة. وحتى إلا كان مثلا الطبيب ديال الطب العام ما عنده شي دراية هو غادي يدير توجيه. إذا راه من المهم أن أول حاجة هو اللجوء للطبيب. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية هي أن كاين أنواع العلاجات. كاين علاجات اللي هي بالدواء، وكاين علاجات اللي هي سلوكية أو جنسية جسدية، أو حتى كاين علاج معرفي وعلاج ديال العلاقة بين الزوجين. إذا كاين أنواع العلاجات هي تقريبا كنحتاجوها كاملة. أنا غادي نوضح كيفاش. غنبدا بالعلاج بالأدوية لأن باين العلاج بالأدوية كان قبل ما كانش عندنا علاجات مختلفة. واحد الوقت كانوا الناس كيستعملوا واحد المراهم اللي كدار على القضيب اللي كتقلل الإحساس، يعني بحال نوع ديال البنج اللي كتبنج هذيك المنطقة باش ذاك الإحساس كينقص وباش الرجل كيقدر يطول في العلاقة. ولكن في حد ذاتها ماشي حل المشكل، لأن كتنقص في الإحساس عند الزوج وعند الزوجة. كيقدر بجوج هما يوصلوا لشي متعة اللي هي مزيانة، ويعني هذاك التطويل المدة ما كيكونش بشي فائدة اللي هي كبيرة. إذا هذا النوع ديال العلاجات تقريبا ما بقات شي كدار وما كتقترحش. النوع العلاج اللي كنديروه اكثر كاين جوج الانواع. كاين المضادات ديال الاكتئاب اللي عندهم كمفعول ثانوي، يعني ماشي هو المفعول الاساسي اللي حنا باغيين، ولكن اللي لقينا باللي عندهم كمفعول ثانوي انهم يطولوا ديك المده اللي قبل القذف. وهما اللي كانوا كيتستعملوا قبل، لان ما كانش عندنا الماده اللي هي خاصه بالقذف السريع. هاد المواد هذه هي اللي كتكون كتستعمل وكتكون خصها تكون عندها علاقه بالسيروتونين، يعني لي زي سيغاس، واحد النوع بالضبط ديال مضادات الاكتئاب. غير هو المشكل ديالهم انهم خصهم يتستعملوا على الاقل واحد المده ديال 3 شهور، خصهم يتخذوا بطريقه يوميه. يعني ولو ما تكونش علاقه جنسيه خصهم يتستعملوا ديما. كاين بعض الرجال اللي كيفضلوا يديروا هذا الحل هذا باش هكذا كيقول لك لا انا عارف راسي ديما واخد الدواء ما كنبقاش مبرص. وكاين نوع اخر اللي كيفضلوا الدواء اللي هو كيتخذ غير في النهار العلاقه الجنسيه. هذا الدواء هذا هو ماده الدابوكسيتين اللي حتى هو نوع من لي زي سيغاس، ولكن اللي هو خاص بالمشكل ديال سرعه الاكتئاب، سرعه القذف. هاد الماده هذه كتخاد، هي حبوب كتخاد من الافضل خص يكون استشاره ديال الطبيب قبل، او لا على الاقل انه يعني الصيدله يشرحوا له مزيان كيفاش كتخاد الى اخره. كتخاد بين ساعات حتى 3 سوايع قبل من العلاقه الجنسيه، وكتسمح باش الشخص كيربح وقت لا باس به في يعني في ديك المده اللي قبل من القذف، وكتعطيه واحد الراحه نفسيه اكثر بحيث كيعرف باللي يقدر ياخذ وقته اكثر، تقدر الزوجه تتمتع اكثر وحتى هو، وبشويه بشويه كتبدا ديك الثقه في النفس كترجع. اذا هذه من ناحيه الادويه. دابا من ناحيه العلاجات اللي من غير اللي بلا دواء، كاين العلاج السلوكي. وهذا العلاج السلوكي هو واحد العدد ديال التمارين اللي كنشرحوها للزوج، واللي كتقدر حتى الزوجه تكون مساعده فيها باش الراجل كيولي كيفهم كيفاش الجسد ديالو كيتاثر، كيفاش كيكون عنده الهيجان، وكيفاش هو يقدر يتحكم في مستوى الهيجان باش ما يوصلش لمرحله القذف. إذن هو واحد النوع ديال التعلم على الجسد وعلى الحياة الجنسية، يعني فيه خصو وقت، خصو تمارين، خصو واحد النوع ديال الاستمرارية، ولكن كيعطي نتائج مزيانة. كنقدروا نضيفوا عليه العلاج المعرفي باش كنغيروا بعض المفاهيم المغلوطة.
مثلا الشخص اللي كيقول لا ديما خص الزوجه تمتع، لا ديما يعني كيحط لراسو واحد لا بريسيون، هو كيضغط على نفسه بواحد الطريقه اللي هي خايبه. كنخدموا على العلاج بين الزوجين الا كانت العلاقه بيناتهم متوتره بزاف، باش كنحاولوا نرجعوا بيناتهم تواصل يكون بطريقه سلسه وبطريقه فعاله، باش هكذاك الزوجه تقدر دير الدور ديالها المساند ليه، المساند للرجل. اذا حنا كنجمعوا هاد العلاجات، وكاين عاد العلاج بالتنفس بالاسترخاء، كيفاش الانسان يعرف العضلات اللي خصو يخدم عليها باش تسترخي الى اخره. هذه كلها علاجات اللي كتعطينا واحد نتائج مزيانه على المدى الطويل، وبزاف د المرات كنقدروا نديروهم بجوج، يعني العلاج بالدواء مع العلاج السلوكي. طيب إذا ضروري أن الرجل يفهم بأن هذا القذف السريع دكتورة هو درجة من درجات الضعف الجنسي اللي خصو علاج، هو اضطراب جنسي اضطراب، لأن كاين اضطرابات. نعم، إذا كاين اضطرابات مختلفة. هذا اضطراب جنسي، يعني ما عندوش علاقة مع أمور أخرى، هو اضطراب جنسي أسبابه مختلفة وحلوله موجودة. إذا غير الشخص من يحس باللي كاين هذا الاضطراب وباللي هو حياته الجنسية غير ممتعة، والحياة الجنسية الزوجة ديالو حتى هي غير ممتعة وما كتوصلهمش للرضا، اذا داك الساعه يعتبروا بلي هذا مشكل، اجي نمشيو نلقاو له حل مع بعضياتنا. وهذه مهمه، يعني ماشي بالضروره غير الحضور ديال الزوجه في الحصص، لا، هو حضورها الحقيقي مع الزوج ديالها، يعني انها تكون مسانده ليه، وراه كتكون نتائج طيبه، وكيخصها استمراريه، كيخصها وقت، كيخص الانسان ما يكونش دربان بزاف، ولكن كتعطينا نتائج طيبه. ويعني غير يعتبروه بحال اي اضطراب، الا كان خصنا نقلبوا له على حل، ما نكذبوش انك يعطينا معاناه، خصنا نفهموا باللي الشخص الرجل عنده معاناه نفسيه من هذا المشكل، الزوجه كيكون عندها معاناه جنسيه لان ما كتوصلش الى المتعه، وكيولي داكشي كيخلق لها توتر، ومع الوقت كيقدر ياثر على النفسيه ديال هذاك الرجل بطريقه عميقه، يعني راه كاين اللي كيفقد الثقه في نفسه حتى في امور اخرى، وعاد كيكون تباعد بين الازواج، كيولي العلاقه الزوجيه ما كتبقاش مزيانه. اذا راه مشكل اللي خصنا نقلبوا له على حل. سرعة القذف مشكلة كبيرة لكن لها علاج. باسمي وباسم الجميع أشكرك جزيل الشكر الدكتورة فدوى سعدني، طبيبة العلاج الجنسي النفسي السلوكي المعرفي، وإلى فرصة أخرى إن شاء الله. شكرا دكتورة. شكرا لك لسعيدة، وإلى فرصة أخرى إن شاء الله.